كيتمناو ليه الغرق. غيقنبلنا حنا يلا كنوجدوا السلوم واحلين مع الزيت العود ومع الزيت الرومية زادوا لينا واحلين مع داكشي، هو بغى يفرقعنا ولد الحرام. وليدة صافي. الله يربحك يا وليدي، الله يقويك، الله يقويك ويخلي المركبين ويزيد في ركابيك. فين غادي عبد الرحيم؟ فين جاي عبد الرحيم؟ فين؟ قال لك الاستفاق باكرا سبع فوائد، ما يهمونيش. والله الحريره لا ضاقها شي واحد في هذا رمضان، والله ما العقل عليه. اسمعوني مزيان، والله قرض لا حطها قدامه. انا دابا غادي نمشي كرافس والقزبر، راه مسخوط الوليين غادي باغي يزيد فيهم، ما با يدخل غرفة العمليات. طاحت ولقيناها، الحمد لله. حنا عندنا جوج بحوره ناكلوا الحوسة سي السيد. لا، الحوت لا. علاش؟ حذاري حذاري من السمك، خصوصا الكالامار والقمرون والقرب، لا تقربوه ان كنتم مؤمنين. وحتى حنا بقينا تنتصوروا معاهم، بقى نتقربوا ليه ونقربوا منه. لو أراده سيدكم ومولاكم لكم لقربه منكم، فلا تقربوه إن كنتم مواطنين. وحذاري حذاري من اللحم. مالو؟ اجتنبوه لعلكم تفلحون. ولكن السي انا مهاوش، انا عزيز عليا اللحم، وزيدون انا ما تنشويش الحواله، انا تنجيبها رابعه كناكل انا وليداتي في السيمانة. وما يدريك السي الفهيم أن تلك الرابعة قد تكون مليئة بالكوليسترول والانتروبول ومواد سرطانية. صافي صافي، ناكل الدجاجة السعيد. شنو هو؟ الدجاج. لا إلا الدجاج لا. علاش؟ اللحم لحم، سواء كان لحم قط أو بط فهو في الحضر سواء أيها الفقراء. الله يخليك، اسمح لي نسولك، dis-moi قريتي شي شوية la gestion des hôtels ولا لا؟ فطرتي؟ مازال. ايوا سيري كولي ديك الفرنساويه ديالك. انا راه عندي 5 سنين ومعجب بك، باقي صغير كنتصنت لك اساعي. سيري وراسك كامل ابيض وديما عندك l'autoroute في وجهك وكاس كتقول لك 5 سنين وانت كتفرج. ما كنديرش الجميل هكا، طبيعي من عند الله، ماشي بحالك. زدت كبير. لا، تزيد زوين. قهوة، سكر، ملح، حليب، زيت، خل، جومبو، مايونيز، مطار، بطاطا، بصلة، ثوم، طماطم، فلفل حلو وحار، chou-fleur، betterave، جريوات، حمص، عدس، لوبيا بيضاء وخضراء، سلطة، خيار، زرودية، لفت، ماء، قزوز. زيدين الساعة، زيدين الساعة قبل ما يدخل رمضان، غير شافوا رمضان جاي وما حيدوا الساعة. علاش؟ ولا خلاو ديك الساعة زايدة، كنا دابا ودنات المغرب، كنا حنا فطرنا شبعنا فطور. فهمت كل شيء الا هذوك اللي كيعملوا ال sport قبل المغرب في رمضان. انا غير كنوصل العصر كنبقى نهدر بالاشارات. محمد، كيفاش يربي لكم سبع موح؟ تسمع فيا؟ كاميرا ماشي. سبع يهرب لكم سبع، سبع يا عجب ربي. ما تقوليش هرب، هرب سبع. قلت لكم اغلقوا هذيك الباب. راك تسمع فيا؟ قل له قل له قل له. طيبي كيفاش سبع سبع سبع؟ قلت لكم اغلقوا الباب، قلت لكم سبع يهرب. هاني جاي هاني جاي. عيان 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 سميك بيلي. ولا هذا ويا عباد الله. ولا. بزاف د الناس الخوت كيقول لك 3000 درهم في المغرب ما عندها ما تعمل لك، ما تشري لك شي الدار، ما تشري لك شي الطوموبيل، ما ديك شي تساريك. انا نوريك شنو تقدر نعملو ب 3000. ها هي 3000 درهم تشبرنا هذا الشهر، بسم الله. ها هي 3000 درهم، بعد نحيدو فلوس ديك. 1 2 3 4 5 6 7. ها هي 150 الف فرنك ديك الكرا حيدناها. نحيدو فلوس د المصروف، 1 2 3 4 5 الف درهم د المصروف. ونحيدو من هنا الماء والضوء، 1 2 3، هادو ديال الماء والضوء، وهادو 1 2، هادي 20000 د الويفي، وبقاتنا هادو 20 درهم. قلت سقاطات شي حاجة. وهنايا ها الفلوس د القهوة، وها الفلوس د الخروج، وها الفلوس اللي غتجمع. وهنا عرفتو شنو باقي؟ ها الدار، ها الطوموبيل. والبوشير ما كاينش اللي معايا في هذا رمضان قد هذوك اللي كيديروا النفحه، كيفيق حتى 6 ديال العشيه، كتسخروا مورا بوطه، كيجيب ليها ربطه ديال الكيف. وش اسمه ابوه؟ الو، السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. انت ابو فهد صح؟ صح. طيب، انا ولدك سرق الكورة مني. ولدي سرق الكرة مني؟ ما هو ولدي فهد يسرق الكرة من عندك؟ ايه، سرق مني الكورة حيوان. أنت طب أنت من؟ انا ناصر. ناصر ولد من؟ ولد محمد. ناصر ولد محمد من؟ القحطاني. القحطاني؟ الله الله. أوه نعم، الحين أخليه يردك الكورة. طيب، اضربه بعد. هذا العنب. لانه سرق كورتي وسرق فلوسي بعد. سرق كورتك وإيش؟ انا نبكي عند اخوياي بعد. خلاك تبكي عند خوياك؟ ايوه. أعوذ بالله، أعوذ بالله، لا أوريك فيه العن على القبريتين إن شاء الله. طيب، يلا روح صفقة وعطني خبر. طيب. تكفى يا عم، بيك تضرب تعطيك كف. العن شكله بعد. كفو رداء كفو. يلا مع السلامة. السلام. الله يجيب لنا شي وحده نتلاوطوا عليها هاد الصباح هذا بكي ميد. هيا حال الحب، صباح النور، صباح الحب، صباح الياسمين. وقفي نهضروا معاك شي مالك. خويا واش ما عندكش اختك؟ عتبري بحال اختك. خشي شد اللبس هذا، شد اللبس، ها خارج عشتيني خرج من الدار، جيت خرجي يلا عوجي، رجع للدار، رجعي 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 رجعي، تقول ماشي رجال، الله يجي حاكم من فيهم برب. سيدي السلام عليكم. وعليكم السلام. بغينا نسولوك شنو الرأي ديالك في العنف ضد المرأة؟ حقوق الإنسان والعالم كيقول لك ما تضربش المرأة، دين الإسلام كيقول لك ما تضربش المرأة، والمرأة المغربية كتقول لك إلا كنت راجل ضربني. حضرتك زوجة؟ ايه زوجة، حبينا بعض. لا في حب؟ انا حبيت. أي ناحية حبيتيه؟ إذا هو يمكن خلينا نقول أكبر من والدك. يعني حب يقول عذب بالله من الراجي ما خير العيد لما كان هاد العام يكون العام الجاي تسيس لي على صحيحتك، عارفك اخويا واش عارفك، واستغفر مولاك اسي اشرف، استغفر مولاك. القضبان جا ولا ابو البابات اللي كيعجبوني يا خويا، اسكت عليا اسكت. اكتب لك عمر جديده رمانه. تحيه لهذوك اللي باغيين يبيعوا الحولي ب 5000 درهم، دير له دابا باك حر يمشي يدوز سوا باك حر، ردو بحال ولدك، شوف له شي خدمه في اوروبا يدبر على حياته. صافي هو الحولي معاك دابا غير خليه عندك، فاش يكبر زوجو، صافي دير له شي عجله وزوجو تا هو، يدير وليداتو تا هو.